تعالوا نشوف الحالة الهامة دي مع بعضينا، متكررة بس مهمة جدا. طفل عنده 13 سنة جاي للاي ار باكيوت ليفت سايد تستيكولار بين وفوميتنج. ده مخي لازم يروح على التستيكولار تورشن كديفرنشال، لان دي لو اهملت فيو اورز ممكن يحصل جانجرين في التستس وتفقد في ريفر، مش ممكن غالبا، فلازم نضع احتمال التورشن تيستس. هو بيقول نو هيستوري اوف ريسنت فايرال إلنس، وده يقول انها في الاغلب ماش اوركايتس، يعني ماش مامبس وعامله اوركايتس، لا يعني ما فيش فايرال إلنس حاصل قبلها. زائد بيدي ميديكال هيستوري اوف ديليد تستيكولار ديسنت، وده بريدisposing فاكتور ان يحصل لهم ايه تورشن. الابدومينال اكزامينيشن ما كانش فيه حاجه ابنورمال، ولكن الليفت تيستيكل كانت هاي رايدنج وترانسفيرس لاي، ده تيبيكال مع التورشن تيستس، البوزيشن بتاعها بيبقى كده. بتبقى كانت سيفيرلي تندر اون بالبيشن كمان، ويورين ديبستيك اناليسيس كان شوينج نو ابنورماليتي، يعني ما هياش يورينري تراكت انفكشن، نو ايفيدنس اوف انفكشن زي ما بنقول. From the following list select the next appropriate course of action. الحقيقه once we suspected حاجه كده بالوضوح ده there is no chance but ان احنا نعمل immediate surgical exploration اللي هي دهيت عشان اعمل لها untwisting، لان لو اتلحقت في الفيرست فيو اورز ممكن untwisting ينقذها. لو قعدنا نضيع وقتنا مش عارف ايه وفات الكريتيكال تايم بقت جانجرينس التستس، بعد 6 ساعات تبص تلاقيها دخلت ايه في جانجرين. فلازم the earlier the better. The sooner the testicle is untwisted the greater the chance it can be saved من يحصل جانجرين. What is the best drug to give في عيانين الهيباتيك انكفالوباثي؟ ومدي فروزامايد ولاكتيلوز ومجموعه وسيبروفلوكساسين. هو الحقيقه الفروزامايد ده بيعمل هايبوكاليميا، فده ممكن يأجريفيت الانكفالوباثي، فدي معلومه مهمه. السيبروفلوكساسين لو في انفكشن حاصل، لكن مش للهيباتيك انكفالوباثي نفسها. اللاكتيلوز هو الحاجه اللي سبيسيفيك ليها، لانه بيقلل امتصاص الامونيا سوري انا اسف وتكوينها في الجت. فالحقيقه في علاج الهيباتيك انكفالوباثي، ودي اعتقد كلنا عارفين المعلومه دي، اللاكتيلوز مهم جدا ايه عشان يقلل الامونيا ايه برودكشن اللي هي بتاثر على البرين وبتعمل هيباتيك انكفالوباثي، احد الميكانيزمز اللي موجوده في الهيباتيك انكفالوباثي. The common site of occurrence في الectopic pregnancy is، أكتر مكان بيجي فيه الectopic pregnancy هو المنطقة دهية الحقيقة اللي هي الأمبولة بتاعت الإيه أكتر مكان يعني naturally بتبقى أسهل لها تتوجد فيه الاكتوبيك بريجنسي، المنطقه دي اللي هي الامبوله بتاعت الايه الفالوبيان ايه تيوب. فلو بيقول لي ايه الكومن سايت للاكتوبيك بريجنسي عامه هو الامبولاري بورشن اوف ذا فالوبيان ايه تيوب. برايمي جرافيدا عندها 36 اسبوع في ليبر، عندها 3 سنتيمتر dilated cervix and minimal uterine contraction. On rupture of membranes fresh bleeding is not. كلمة fresh دي معناها يقلق، يعني مع الرابتشر حصل fresh bleeding، دي حاجة خطيرة جدا. with late fetal deceleration reaching 50 beats per minute، يعني severe fetal distress للفيتس بسرعة شديدة مع الرابشر ممبرين، فريش بليدنج وفيتال ديستريس رهيب. دي مخ يقول لي ان كأن في فيسلز كده اتفتحت واتقطعت مع ايه الرابشر ممبرين ودخول الهيد، ودي حاجه رير جدا اسمها فازا بريفيا هنشوفها دلوقتي. The patient was taken lower section cesarean section but fetus could not be saved. No abrupt placenta or placenta previa was seen. The most likely diagnosis is في وسط دول الحقيقه اللي انا ذكرتها اللي هي هو الفازا بريفيا، هي اللي بالظبط بتوصف كده. دي بتبقى ايه فيسلز بتاعت الجنين جايه في الحته دي كده، فمع الرابشر ممبرين ودخول الهيد بتتمزق ويحصل فريش بليدنج، والطفل يدخل في سيفير ديستريس وفيتال بنسبه 60% من الحالات لو ما اتعالجتش immediately او ما تدخلش جراحيا، وكتير منهم بيفقدوا حتى بعد التدخل. فهي دي incredibly rare condition but severe complication of pregnancy. الفازا بريفيا some of the fetal umbilical cord blood vessels run across or very close للinternal opening of the cervix والكلاسيك برزنتيشن بتاعها بيبقى painless vaginal bleeding وربش مع الرابشر ممبرينز وفيتال براديكارديا جامده جدا وديستريس. بندي في العلاج كورتيكوستيرويدز
cesarean delivery is needed in many cases. لو هنكمل معلوماتنا فيها fetal abnormality أو mortality rate may reach up to 60% في الفازا بريفيا if not diagnosed before birth. وحصل البليدنج خلاص زي الطفل ده فقد بسبب ان هي اتأخر تشخيصها. placental monitoring to detect cord compression ده مهم. والترانس فاجينال الترا سونوجرافي ممكن يساعد في التشخيص. يعني بعض المعلومات العامة عنها، ولكن اللي يهمني هنا يوم ما يحصل رابشر ممبرين زي ما وصف مع فريش بلاد فيتال ديستريس، دي غالبا حالة فازا بريفيا زي ما لسه واصفين دلوقتي. عندي السؤال ده واحد عنده 33 سنة admitted following an assault in a street fight. خناق في الشوارع ودين ضرب. during the fight he was hit by a blunt object. عصاية بقى كده ودين على دماغه. across the side of the head. On admission his Glasgow Coma scale score كان 13 على 15 but falls 7 على 15 during his average، يعني deteriorating very fast. دي شكلها كده هيماتوما هنا وعمالة تضغط على البرين وتعلي intracranial pressure وبروجريسيف جدا كمان. The decision is taken to perform a computerized tomography head scan or computed tomography which identifies a lens-shaped space occupying lesion. عملوا له السي تي لقينا lens-shaped space occupying lesion within the cranial vault. What is the likely diagnosis؟ الحقيقة يوم ما الاقي الشكل ده اللي هو اللينس دي عامله زي العدسه دهوت ده تيبيكال يمشي مع اكسترا ديورال هيماتوما اللي هي بتبقى واخده شكل اللينس. شايفينها عامله ازاي اهي؟ دي السب ديورال هيماتوما، شايفين شكلها ازاي؟ دي الانترا بارينكيمال هيماتوما جوه البرين تيشو. لا ده السب اراكنويد هيموريج بيبقى في الزقانيق دي، مش في البرين تيشو نفسه كده، لا في نفس ما بين الجايراي والسانكاي في السب اراكنويد سبيس. لكن الاكسترا ديورال هيماتوما هي اللي تيبيكال. الرسمه دي جميله قوي لازم نعرفها كويس، هي اللي تبقى تيبيكال بس واخدها من الناحيه الثانيه لينس شيبد ابنورماليتي بهذا الشكل. فالحاله كانت اكسترا ديورال هيماتوما طالما وصف لي البروجريشن السريع ده مع لينس شيبد ليجن في السيتي سكان. دي حاله اكسترا ديورال هيماتوما كما راينا. والى اللقاء مع السؤال الاخر.